جرب يا بيه، كيلو الموز ب30 جنيه. الله، موز! أنا بحبه قوي، بس معيش فلوس. بكام الموز يا ابو عمو؟ الكيلو ب30 جنيه يا غالي. أيوة، ده أنسب وقت آخد موز وهو مشغول. أيوة كده، من غير ما حد يحس بيا. والله ما أنا سايبك يا حرامي وهجيبك. استنى، لو انت زعلان على القط مياو وعاوز تساعده، اعمل اعجاب للفيديو واشتراك في القناة واكتب له ما تخافش يا مياو احنا معاك. بتسرق مني صباط الموز، والله لعلقك على الحيطة. أنا آسف والله يا عمو، بس أنا كنت جعان. خلاص ما تعيطش، بس كان الصح إنك تستأذن يا ولد. خد يا ولدي، كل بالهنا والشفا. عاوز أقول لكم ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء.